اسمي باسل الصالح، إداري شبيبة في الشدادي. نحن اجينا مشان نكشف الحقائق اللي صارت بسجن إمرالي، الحريق اللي صار. طبعا هدف الدولة التركية هو القضاء طبعا على الفكر، فكر الأمة الديمقراطية من خلال هالحريق هذا. ونحن بدورنا كشبيبة راح نقوم بالمسيرات ونقوم بالمظاهرات للإفصاح عن الوضع الصحي للقائد عبد الله أوجلان. من خلال هاي المسيرات لازم يكشفوا الوضع الصحي للقائد، ونحن طبعا شبيبة راح نضل ليلا نهارا متواصلين بالمظاهرات والمسيرات لحتى الكشف عن الوضع الصحي للقائد. شبيبة بيدة واقفين في وجه الاحتلال التركي، وما نخلي الاحتلال التركي يتقدم على أراضينا. نحن راح نوقف سدا في وجه الاحتلال التركي. أنا عمار محمد من محافظة حسكة، بالسجن وبالظلم وفوق هالكله يعني عم يصير هجوم من حدوده هو، وعم يهددنا بشكل مباشر، عم يقول أنا بدي آخذ أراضيكم، عم بدي أعمل كل شيء صار فيكم. ونحن كشبيبة، كشباب، كسوريا بشكل عام، شمال سوريا بشكل عام، نحن رح نضل بهالمشي، رح نضل بهالمسيرة هاي لبين آخر شخص فينا، ونحن ما رح نوقف. إذا عمل حريق، إذا هجم. هدف الدولة التركية هي أن تقضي على إرادة الشعب. هو بالأساس بده يقضي على إرادة الشعب، يعني عم يعمل هالحريق هاد، عم يهجم على هاد فرضا مثل راس العين، طل أبيض، على مناطق الكردية، مناطق العربية بشكل عام. هو ما بده يعني يكون الشعب عنده حق، هو بده يكون الهيئة، هو يكون بده السيطرة، هو بده يكون الهيمنة تبعه باسم ستار الحرية. ونحن بنرفض رأيه وبنرفض كل شيء منه، لأنه الحرية مو من حقه، والحرية ما يصير يرفض علينا. نحن بنعمل الحرية والديمقراطية، نحن بنعمله، لا دولة تركية ولا الدولة الإيرانية ولا الدولة الروسية ولا الدولة الأمريكية. نحن نطالب بمحكمة دولية على أردوغان السفاح. نحن نطالب المحاكمات الدولية، المحاكمات الدولية تتدخل بهالشغلة هاي، لأنه هذا قائد كردي يعني وقائد عربي، ويعني هو ثورة، يعني قام الثورة، ثورة الروح. Navê min Ahîn Elî ye. Ji bajarê Hesekê min. Taybet ji bo mirov karibe nirxandina rewşa heyî, taybet ji bo serokatî. Yanî her dem demê ku dewleta Tirk dikeve nava aloziyekê de, em nerin rêbazên cuda cuda li hemberî me dide bikaranîn. Îro rojî bi vî agirê ku Şibatê bi taybet hat karanîn, encamê ji me re dibêje, kengî ku em bixwazin em karin serokatî wekî rehînekî cem we bigirin. Em jî vî tiştî ji wan dibêjin, îradeya me tu carî naşkê. Ev 21 sal e îradeya me berdewam e û hîna jî berdewam be. Siyaseta dewleta Tirk pir qirêj e û êdî eşkere ye. Her dem bi kerîkter kar dikir, her dem bi hêza kar dikir, Cêş li Hur û DAIŞ û her wekî din. Ema roja îro em nerin bi şexsê xwe kar dike. Îzen em çi belî dikin? Siyaseta wê pir zeîf bûye, pir lewaz bûye û rêbertî xwedayî îfade kirin ku bûyî metirsiyek li ser wan. Ji bona vê yekê dixwaze me jî têx nava tirsekê de, ji bo ku em gava paş de vegerînin. Em jî dibêjin aşîtiya rêbertî ku rêbertî aşîtiyê de em aşîtiyê de ne, di azadiyê de em di azadiyê de ne. Zaten tenduristiya rêbertî tenduristî, em ê encamê ispat bikin. Canfîdayê rêbertî hemû ciwanên vê civakên, ciwanên sivîl in, dervî ciwanên leşgerî ne jî.